السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام جواد براء. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اني مع التحضيرات تاع العيد. هنا راني ليله قبل العيد راني نوجد يعني في الامور اللي خاصتني دوكا هكا نشارك معاكم كامل التحضيرات تاوعي. راني بديت في التحضيرات. هنا شوفوا البنات راني شاريه هذا المواس، كيما هذا الموس تاع السليقه. شوفوا شحال الشباب قالوا لي يعني يسلخ مليح، حنا نسيوه ما خسرنا والو. هاد الموس راني شريته 25 وهذا وقيله 6000 ولا 7000 وهذا وقيله 20000. وشريت لهنا هذوك الساشيات باش نخبو اللحم في الكونجيلاتور. هنا شريت 2 باكيات. هنا شريت هادو مساسك تاع النشير، وشريت هادو 3 باسينات على بالي بلي نسحقوهم. ولهنا راني شريت هنايا من الحانوت جبنا غازو زوجو. هنا الروز ما نسحقش بزاف، لهنا هذا الروز نسحقه في العصبان، نسحق يعني غير كميه قليله. هنا هذه طوماطيش تاع لي بواط. هنايا جافيل، انا جافيل والفليتوكس هادو اول حاجه نشريهم في العيد الاضحى. وهنا مازالت لي غير الخضره ومازالوا لي هكا عفايس خفاف. دوكا نروح نحط كل حاجه في بلاصتها. راني زدت كمية قضيان. شوفوا هنا جاب لي هاد الزروديه ولفت. هنا عندي هاد البيض باش ندير البسبوسه. هنا راني شاريه 8 بيض، حبيت ندير سنيوه شويه كبيره. هنايا هو جاب لي هنا الزيتون كحل، زيتون كاسي، هذاك الزيتون الموف. هنايا الزيت والسكر. هنا الكوزينه يعني كانت فارغه حتى درت نيطواياج هكا باش كملت. شريت هنا الطوماطيش تاع الحاب، هنا البطاطا، وهنايا هاوليك هذاك السميد اللي حندير به البسبوسه. هنا عندي هذا السميد موايه بصح شويه حرج، شويه فايت الموايه. شوف يوالي من البسبوسه يجي هايل، تجي شغل تجي خفيفه. هنايا عندي لهنا هادو لي زيبيز. نهار عمرت القرع تاع لي زيبيز تاعي هادو كانوا فضلوا لي. هنا هذا هاوليك العكري، وهنايا كزبر وزنجبيل. هنايا نعمر لي بواط تاوعي. والكوزينه كيما راكم تشوفوا راني كملتها. هنايا هاد شويه تاع معن كنت تقهوي دوك نغسلهم. الباسينات راني موجدتهم، راني موجده كلش. دوكا نروح نوجد دوزان باش ندير البسبوسه. هنا من الكباش دايرين حاله. شوفوا هنايا وليدي ونحط الخبز. من الكباش وراهم. دوكا انا لهنا نكمل نغسل هذا شويه تاع الماء باش ما يتليموليش، ونعمر لي زيبيس في لي بواط تاعهم. نستف الخضره كامل في بلاصتها باش نروح ندير البسبوسه هكا باش نروح نريح شويه. في هذا الحار نحطوا لهنا هكا بالكوتي. وندير هذيك الطوماطيش. انا هاد الطوماطيش شابه هايله. هنايا جابها لي 3 كيلو ب10000، شويه صغيره بصح شابه حمراء وشاده روحها. هكاك شنو نسحقوها نستعملوها نقلوها مع البيض تاني تجي شابه. وكان نجيب هذوما باش ندير فيهم هذاك الزيتون. هاد الزيتون نخليه هكا مانيش حابه نحيه من الساشيات تاوعو. هذا زيتون كاسي هكا كما راكم تشوفوا. نحط كل حاجه في بلاصتها. نزيد نجبد لابواط تاع البيض. هنا هذه هي البنه تاع العيد. هادو هما التحضيرات اللي نحبوهم كامل. دوكا انا هنا البيض حتى نجي نستعملو ونغسلو نحطوه هكا. وكان عندي اللي تخدم معايا في الكوزينه نغسلو ونحطو تاع اونكا، بصح انا راني بيدي على بالي بلي البيض ماشي مغسول، على بالي بلي نغسلو قبل ما نستعملو. دوكا هكا نحطو الدوزان كامل في بلايصهم.
هنا اول حاجه نحطها الطوماطيش. هنا الفريجيدير كنت غسلته من قبل. نزيد نحط هذاك البيض اللي هنا. هنا راني شاريه الحشيش والمعدنوس والنعناع، هاهم لكم راهم دوك نفرزهم كامل باسكو انا نسحقهم للعصبان. وكاين اللي يديروا البكبوكه نهار الاول هذيك الدواره، انا ندير العصبان. انا راني شريت بزياده، هاهم لكم كلش زوج. وهنا القرعه هاهم لك زوج حبات، نزيد نحطهم في الفريجيدير. نحطهم لهنا. انا هنا كما كنتو تشوفوا مانيش نكثر الخضره باسكو ما نستعملوهاش بزاف، وعلى بالكم في العيد. هاد الخميره والسكر نخليهم دوك ندير بهم البسبوسه كما كنت قلت لكم. انا راني مستعمله 4 خميره تاع الحلوه في البسبوسه. هنايا هذاك السميد الثاني نحطه معاهم. هكا باش نستعملو. نروح نجيب لي بواط تاع لي زيبيس، نجيبو تاع العكري هايليك، نزيدو تاع الزنجبيل هكا باش نعمروهم. انا هنا نعمرهم هكا باش نتهنى ونفرغ هاد لابواط ونغسلها. دوكا البنات راني مع البسبوسه نخدمها معاكم. البنات لهنا راني دايره 8 بايات بيض وقرصه ملح راني نطلع فيهم بالباطو والصفار. هاوليك دوك هاد الصفار اللي نديرلو الخميره، نديرلو السكر، الحليب، الزيت. دوك نخدمها معاكم باش تشوفوا الطريقه اللي تحب دير الطريقه تاعي. هاوليك الباية تاع البيض راني طلعته نحطه بجهه. دوكا هنا نجيب هذاك الصفر، هنا 8 صفار بيض. واش ندير لهم؟ ندير لهم هنايا عندي قارص راني كنت غسلته. دوكا ندير الزست. يعجبني الزست تاع القارص في البسبوسه، حتى في المسكوتو يعجبني، يجي بنين وينحي لنا هذيك الريحه تاع البيض. دوكا هنا نزيد ندير كاس تاع الزيت. نجيب هنا الموسم تاعها. هاي ديك نديرو كاس تاع الزيت. انا هنا حندير سنيوه كبيره يعني حجم عائلي هكا باش تكفينا. نزيد كاس تاع الحليب. ونزيدو كاس تاع سكر. نبدل الكاس باش السكر ما يلصق ليه. هكذا نزيد ندير شويه لافاني. انا الريحه تاع البيض شحال ما نحبهاش باش دايرين حاله.
هنايا نزيدو 4 باكيات تاع خميره تاع الحلوى. انا هنا حنضربو بالباطوغ على بهذيك الخميره ديرات، ولا كنتي حابه تخلطي غير بالفوي ماذا بك الخميره تاعك جوزيها في الصفايه. انا دوك نخلط بالباطوغ كلش رايح يترحى. هنا راني دايره 4 باكيات. نطلع شويه بالباطوغ. الريحه تاع القارص راهي تهبل، راهي تطلع. هيا هنا نزيدو السميد. الا كان عندك سميد موايان تقدري ديريه، ولا كان عندك سميد هذاك اللي رايح شويه الحرج تاني يجيك شباب. الا كان عندك سميد حرج ماذا بيك تخلي ما تكتريش بزاف لهنا. علاش؟ باش ما تجيكش ناشفه. انا هنا دوك ندير معاكم 2 كيسان ونشوف. ندير الكاس الاول ونزيد الكاس الثاني نديرو غير بالعقل. ولا كان عندك سميد موايا تقدري الا كان عندك سميد موايا في 8 بيض ترفد لك رطل سميد. بصح انا لا هنا كي سميد شويه حرج مانيش حابه نكثر باش ما تجينيش يابسه وناشفه. الكاس الاول نديرو ديريكت والكاس الثاني نبدا نزيدو بالعقل ونشوف. الا صبتو يخص ثاني نزيد. هنا نوريلكم بالكاس باش تعرفوا ابيبري شحال رفد لي. هنا نزيد الكاس الثالث. زوج كيسان راني درتهم ديريكت، والكاس الثالث نبدا ندير غير بالعقل. شوفوا باللي رفدت لي 2 كيسان ونص. دوكا هنا خلاص. دوكا نحي الباتور ونبدا ندخل في دوكا نبدا ندخل هذاك البياض غير بالعقل لهنا. هاكا غير بالعقل باش ما يهبطليش هذاك البياض. هنا نجيب سباتول باش نخدم الاز. هكا ونبدا ندخل في هذاك الخليط الاول مع البياض. انا هنا الفور راني مشعلته على 180 درجه. نطيبوها من التحت نزيدو نطيبوها من الفوق حتى تكسب اللون الذهبي. دوكا انا نحطها طيب ونروح نوريلكم الشربات كيفاش نخدموها. هاد البسبوسه ترفد لك كيلو سكر. كاس درناه لهنا واللي بقى ني حنديرو شربات.
دوكا هنا نجيب البلاطو تاعي اللي يدخل للفوق. هاوليك البلاطو تاعي اللي يدخل للفوق. دوكا نفرغ عليه هذاك الخليط تاع البسبوسه. هنا تحسوا شويه خفيف. علاش درتها شويه خفيفه؟ باش هذيك الشيشه كي تشرب وتكبر الحبه ما تجينا سوا، ما تجينيش ناشفه البسبوسه تاعي. هاكا باش تجينا كامل كيف. هنا ندخلها للفوق طيب من تحت، نزيد نشعلها من الفوق حتى تدي هذاك اللون ذهبي، ومن بعد نجوزو باش نوريها لكم كيفاش ندير لها الشربات. دوك انا هنا نحطها طيب ونجوزو نديرو الشربات مع بعضنا. البسبوسه يطيب، دوكا نجوزو نديرو الشربات. هنا الشربات واش نسحقو؟ عندي هذاك السكر اللي بقى لي كيلو، نحيت منه كاس اللي بقى لي، دوك نكيلو ونشوف شحال جاني. نشوفوا شحال من كاس عندي. هذا الكاس الاول، كاس مزيان، هاي واحد 3 كيسان ونص. هاي لك 4 كيسان غير ربع. هذا 4 كيسان غير ربع. دوكا كل كاس سكر نديرو 2 كيسان ما. واحد، زوج، 3، 4. نزيد نكمل نعمر. هذا الكاس الخامس، وهذا الكاس السادس، وهذا الكاس تاع هذا الكاس غير ربع اللي درناه. معليش ما نزيدش اكثر من كاس باش تجيني شويه عاقده. قال هنا ندير لها هكا حبيبه تاع القارص طيب معاها، ونحطوها فوق النار. نحسبوا كي تبدا تغلي نخلوها تغلي 10 دقائق ونطفوا عليها حتى تولي رايحه شويه معسله. انا ما نحبهاش تجي ميها بزاف. ريحه تاع القارص راهي هايله. هذاك الشربت هنا راه كان طاب وبرد، حطيته هنا في الطاقه وخليته يبرد. هاد الكيل تاع الشربت اللي درتو يجيكم سوا. قيس هاد السنيوه تاع البسبوسه ماهوش رايح يفضل لكم والو. علاش قلت لكم هاد السنيوه تاع البسبوسه ترفد لكم سوا 8 بيض كيلو سكر. الكباش راهم دايرين حاله مساكن، تقولي يحسوا من الصباح وما يعيطوا. هاكا نشربوا لها كامل بلايص. نسيق هنايا بعد ما كملت كامل الشغل تاعي لداخل، كملت هذيك البسبوسه طيبتها، نقيت الحاله، سيقت كامل البيوت. دوكا لهنا جيت لهنا للحوش راني نسيق فيه. على بالي بلي غدوه تاني نزيدو نسيقوه، بصح حبيت اليوم نقوه باش هكا يذبحوا في النقا، ومن بعد نزيدو نعاودو نسيقوه غدوه من داك. هنا انا ومرت لوسي فرزناه كامل وسيقناه هكا باش تصبح الحاله نقيه. هكاك باش كي يذبحوا ويسلخوا ماهمش رايحين يتوسخوا هذوك الكباش. قلنا نسيقوهم في الليل ونعاودوا لهم غدوه من داك. هنا بعد ما كملنا كلش عشينا دراري، تعشينا حنا تاني. غسلت الماعن تاع العشاء وجزنا دوكا نديروا الحنه للدراري. هنا راهي مرت لوسي راهي تخلط لهم في الحنه. هنايا جبت لها المزهر، درتي 2 باكيات. هنايا حبت تاني تزيد تخلطها بالماء دافي، قالت لي تخرج تمتم كي تدي لها الماء دافي تخرج خير. هنا خلطنا درنا مزهر وماء دافي. يديكم خي مغسولين نقايه. هايا كسلوهم. هنايا الدراري راهم فرحانين. شوفوا كل واحد راه يقول انا الاولى اللي ديري لي. هنا جواد ثاني حب هو الاول.
دوكا هكا دير لك قلنا نديرو قلبة. لكم بالداله، نديرو لكم من الكبير حتى للصغير هكا باش خير الكامل ما العين. يضربوش. هنا ديري جواد ويقول لي ديري لي الحنه تاعي قلب حلي دوري للهي هاكا. كيما سيد نقنعو باللي انت طفل ما لازمش دير هكاك والو. قال لي ترسمي لي وديري محمد لي. هاي نحنولك. هنا خلاص يكمل عندي درتهم ساشي. كامل الحنه، درت لهم ثاني على صبعتهم من الفوق. يعني درناها لهم خفيفه برك، كنت خايفتها لا تخلط لهم كامل يدهم. هنا راني جبت هاد الساشيات هكا باش ما يوسخوليش الفراش. كل يد نديروها في ساشي هكا باش اون كتقلبوا في الليل ولا تنحات لهم الحنه تبقى داخل هذيك الساشي. المهم دير لها سخانه ثاني. الحنه تاعنا راهي دافيه كي خلطناها بالماء سخون، دوك الزيت كامل تعرق داخل الساشي. جواد حلي دوده. هنا جواد ويسنى في دالته. دوكا هنا بقى لي غنقول لكم صحه عيدكم ان شاء الله تعيدوا بالصحه والهنا. ودوكا وصلت معاكم لنهايه الفيديو. ما تنساوش خواتاتي اللي ماشي مشتركه في القناه نقول لك غير روحي اشتركي، وما تنسايش تخلي لي يعني رايك في التعليقات اذا عجبك النوع من هذا الفيديو. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.